السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى على قناتكم ليكونوميست ماروكان. وهذه المرة إن شاء الله كما قلنا غادي نديرو التتمة ديال لابارتي الأولى في الشابيتر الرابع ديال لا ديتيرميناسيون دي كو إي دي ريزولتا، بحيث أننا درنا في الحصة الماضية لا ديتيرميناسيون ديال لي كو، وقلنا إن شاء الله في هذه الحصة هذه غادي نديرو واحد لابليكاسيون ولا واحد ليكزيرسيس باش نفهمو كيفاش نديتيرمينيو هاد لي كو. دونك على بركة الله نبداو ليكزومبل ديالنا ولا ليكزيرسيس ديالنا. دونك كما كتشوفوا هنايا ليكزومبل اللي عندنا هو هذا. لونتربريز عالي ايتي لونتربريز اندستريال، ديما كنانسيستي على الاندستريال لانه هي اللي كدير لي سوسيتي اندستريال، لي زونتربريز اندستريال هما اللي كيديروا لا كونطابيليتي اناليتيك. دونك هاد لونتربريز عالي سبيسياليزي فياش في لا فابريكاسيون اي لا كوميرسياليزاسيون دو برودوي اللي هما اكس و ايغريك. دونك هادشي دونك دابا بور لو موا دافريل، بالنسبه لافريل la ventilation de ces charges par fonction et par produit se présente dans le tableau suivant. Donc la ventilation, donc les charges ديالها les charges indirectes ou les charges directes دارت لها la répartition ديالها selon les fonctions، selon هاد les fonctions. حنا شفنا 3 fonctions تقريبا، la fonction d'approvisionnement, la fonction de production ou la fonction de distribution. Donc les charges ديالنا هما هادو، ان l'achat consommé de matière et fourniture، donc هادو هما لي فورنيتور اللي غادي يدخلوا في لا برودكسيون ديال هاد اكس و ايغريك اللي هما دونك هي ديال لا ماتير دو ماتير فورني. دونك هذه هي لا ماتير اللي غادي تدخل في لا برودكسيون ديال هاد اكس و ايغريك. دونك شنو عندنا، شحال هي؟ عندنا 17000 ديال لا ماتير بالنسبه للبرودوي اكس، وعندنا 20500 بالنسبه للبرودوي ايغريك. دونك هادو هما اللي غادي يدخلوا في لا فابريكاسيون ديال هاد البرودوي اكس و ايغريك. عندنا لي شارج دابروفيزيونمون، دونك لا سيكسيون دابروفيزيونمون لي شارج ديالها ولا لي شارج انديريكت ديالها هي هذه. دونك 1000 درهم بالنسبه للاكس و 2500 درهم بالنسبه لايغريك. بالنسبه لي شارج دو برودكسيون كانت 6000 درهم بالنسبه لاكس و 4000 بالنسبه لايغريك. ميم شوز بالنسبه لي شارج دو ديستريبيسيون، عندنا 3000 درهم بالنسبه لاكس وعندنا 6000 درهم بالنسبه لايغريك. دونك التوتال ديال هاد لي شارج هادو هما هادو. دونك بالنسبه لاكس التوتال ديال لي شارج كاملين باش درنا لا برودكسيون اكس هي 27000، و التوتال ديال لي شارج باش درنا لا برودكسيون ايغريك هي 33000. دونك لوبجيكتيف هنايا شنو هو نديتيرمينيو لي كو، ها هي كالكولي لي ديفيرون كو ريلاتيف ا شاك برودوي، يعني بالنسبه لشاك برودوي نديتيرمينيو ليه نديرو لا ديتيرميناسيون ديال لي كو ديالو. حنا قلنا شفنا كاينين 3 كو كما قلنا شفنا في الحصه الماضيه، كاين لو كو داشا، كاين لو كو دو برودكسيون، وكاين لو كو دو غوفيان. دونك نبدا نمشيو لا سوليسيون. دونك لا سوليسيون ديالنا هي هذه. دونك شنو خصنا نكالكوليو لي كو، قلنا دونك لو كو داشا، لو كو دو برودكسيون اي لو كو دو غوفيان. دونك كنديرو هاد الطابلو هذا، كنحطو لي برودوي اكس و لي برودوي ايغريك والتوتال ديالهم بطبيعه الحال. دونك غنكالكوليو لي كو بالنسبه لاكس وغنكالكوليو لي كو بالنسبه لايغريك. دونك دابا شنو عندنا حنا كوم شارج بالنسبه للكو داشا؟ كو داشا شنو قلنا كيساوي؟ هي l'achat consommé de matières et fournitures plus les charges de la section d'approvisionnement اللي هما la charge d'approvisionnement. donc les charges directes plus les charges indirectes. les charges directes هنايا بالنسبه لاكس هي 17000 زائد 1000 ديال l'approvisionnement، وبالنسبه لايغريك 20500 ديال l'achat ديال la matière première plus les charges indirectes ديال la section ديال لابروفيزيونمون اللي هي 2500. دونك لو كو داشا بالنسبه لاكس هو 18000 ولو كو داشا بالنسبه لايغريك هو 23000. دونك التوتال ديال لي شارج هنا هو 41000. دابا باش نديتيرمينيو لو كو دو برودكسيون قلنا كنشدو لو كو داشا بلس لي شارج انديريكت ديال لا سيكسيون دو برودكسيون. دونك لو كو داشا هو هذا اكس، كنزيدو عليه لي شارج دو برودكسيون، دونك كتعطينا 24000 بالنسبه لاكس، وكنزيدو 4000 ديال لي شارج دو برودكسيون على لو كو داشا ديال ايغريك باش كتعطينا 27000. دونك دابا نجيو نديتيرمينيو لو كو دو غوفيان. لو كو دو غوفيان شنو كيساوي؟ هو لو كو دو برودكسيون بلس لي شارج دو لا سيكسيون دو ديستريبيسيون ولا لي شارج دو ديستريبيسيون. دونك هي هنا 3000 بالنسبه لاكس عطاتنا 27000 و 6000 بالنسبه لايغريك عطاتنا 33000. دونك التوتال ديال لي شارج بالنسبه، دونك لو كو دو غوفيان بالنسبه لاكس هو 27000 ولو كو دو غوفيان بالنسبه لايغريك هي 33000. دونك هذا توتال باش تقاموا علينا اكس وشحال هذا و 33000 باش تقام ايغريك. دونك التوتال كامل ديال اكس و ايغريك هو 60000. دونك كما كتشوف هنا
دابري هنايا هاد لو سيكل ديكسبلوطاسيون ديال هاد لونتربريز اندستريال، يعني بور ديتيرميني لي ديفيرون كو il faut passer par les étapes suivantes. باش نديتيرمينيو هاد لي كو خاصنا نتبعوا هاد لي زيتاب. عندنا 5 ديال لي زيتاب. ليتاب من بعد بطبيعه الحال ما نديرو لا ريبارتيسيون سكوندير ديال هادوك لي شارج انديريكت، كنديرو لي شارج لا ريبارتيسيون بريمير، ومن بعد كنديرو كما قلنا لا ريبارتيسيون سكوندير. لا ريبارتيسيون سكوندير هي كنديتيرمينيو داك يعني داك لي شارج ديال لي سيكسيون اوكسيليير كنعاودو نقسموهم على لي شارج برينسيبال اللي هما هادو، على لي سيكسيون برينسيبال بليتو اللي هما هادو لا سيكسيون ابروفيزيونمون، لا سيكسيون برودكسيون، لا سيكسيون دو ديستريبيسيون، حيت هادو هما لي سيكسيون برينسيبال. دونك لي زيتاب اللي قلنا 5 ديال لي زيتاب. لا بروميير ايتاب هي كنديتيرمينيو لو كو داشا ديال هذيك لا ماتيير بروميير. دوزيام ايتاب كنديرو سي اي بي، يعني لانفونتير بيرمانون ديال هذاك لي ماتيير كونسومي اللي تكونسومات، كنديرو لا سي بي ديالها، يعني شحال كان في ستوك انيسيال، شحال ديال لي زونطري وشحال لي كونسومي، ومن بعد شحال هو لو ستوك فينال. التروازيام ايتاب كنديتيرمينيو لو كو دو برودكسيون ديالاش ديال داك لي برودوي فابريكي. كاتريام ايتاب كنديرو سي بي ديال هادوك لي برودوي فيني، باش كما قلنا باش كنعرفوا شحال عندنا في ستوك فينال ديال هذاك البرودوي فيني، وشحال اللي دارت له لا فابريكاسيون، وشحال عندنا في ستوك انيسيال، وشحال ديال لونطري. cinquième étape هي نديتيرمينيو لو كو دو روفيان لي ديالاش ديال داك لي برودوي فيني اللي تباعوا. دونك هنا on peut présenter la hiérarchie des coûts et les différentes étapes de détermination dans les tableaux suivants. دونك هاد لي طابلو اللي غادي نشوفو هما كيبينوا لنا هاد لي زيتاب اللي كندوزو منها باش نديتيرمينيو هاد لي ديفيرونت كو اللي هما الكو داشا، الكو دو برودكسيون و لو كو دو روفيان. دونك كما كتشوفوا هنايا من بعد ما كما قلنا لا ريبارتيسيون ديال لي شارج انديريكت اللي هما كانت عندنا توتال ديال لا ريبارتيسيون سكوندير، ودرنا لا ريبارتيسيون. دونك كانت عندنا لا ريبارتيسيون بريمير، ومن بعد درنا لا ريبارتيسيون. دونك لا ريبارتيسيون بريمير او سكوندير. سكوندير وهو قسمنا لي سيكسيون اوكسيليير على لي سيكسيون برينسيبال اللي عندنا هنا لا بروفيزيونمون، برودكسيون قلنا، و ديستريبيسيون. كانت عندنا لا ناتور ديال لونيتي دوفر، لو نومبر دو لونيتي دوفر، لو كو ديال لونيتي دوفر. هادي شفناهم في لا ريبارتيسيون ديال لي شارج انديريكت، شفنا هادشي في الكور ديال لي ريبارتيسيون ديال لي شارج انديريكت. دونك لابروفيزيونمون عندنا التوتال ها هو ديال ديال لي شارج انديريكت، عندنا لو نومبر ديال لونيتي دوفر، وعندنا هنا لو كو دونيتي دوفر. ميم شوز بالنسبه لا برودكسيون، ميم شوز بالنسبه للديستريبيسيون. هذا هو التوتال ديال لي شارج انديريكت، هي A3 و B3 و C3. بالنسبه للكو داشا، لو داشا شنو قلنا؟ كنشدو البري داشا اللي هو لي شارج ديريكت، وكنزيدو عليه لي شارج انديريكت ديالاش ديال لا سيكسيون ابروفيزيون اللي هما هادو اللي هما A1 A2 A3. يعني A3 هي التوتال ديال لي شارج انديريكت، هذا لو كو يونيتير، وهذه لا كونتيتي ديال هاد لا ماتيير هادي. دونك هادي في لو كو داشا. من بعد قلنا لو كو داشا هادي هي البروميير ايتاب. في الدوزيام ايتاب قلنا كنديرو سي بي. سي بي ديالاش ديال لا ماتيير بروميير. سي بي شنو كنديرو؟ قلنا كنديرو ستوك انيسيال، كنديرو لونطري. لونطري هما هادو هادي اكس واحد اكس جوج و اكس 3، لان هما اللي دار لهم لونطري، هما اللي حسبنا لهم لو كو داشا ديالهم. دونك هذا هو لونطري. من بعد كنجيو للسورتي. السورتي هو إيكغيك واحد إيكغيك جوج إيكغيك 3، حيت إكس هي هي سميتو لو كو داشا. هذا هنا هي لا ماتيير كونسومي، هي إيكغيك واحد إيكغيك جوج إيكغيك 3. ومن بعد كنشوفو ستوك فينال. دابا هاد إيكغيك واحد و إيكغيك جوج و إيكغيك 3 هي اللي غادي تدخل في الكو دو برودكسيون. دونك كوم التروازيام ايتاب اللي قلنا هي خصنا نديتيرمينيو لو كو دو برودكسيون. وهذا لو كو دو برودكسيون كما قلت لك كنشدو داك إيكغيك واحد و إيكغيك جوج و إيكغيك 3 اللي هي لا ماتيير كونسومي، لا ماتيير بروميير كونسومي. شنو كنزيدو عليها؟ كنزيدو عليها لي شارج دو برودكسيون، لي شارج انديريكت ديال لا سيكسيون دو برودكسيون اللي هما بي واحد و بي جوج و بي 3، حيت قلنا ا واحد ا جوج ا 3 ديال لابروفيزيونمون، بي واحد بي جوج بي 3 ديال لا سيكسيون برودكسيون، هما لي شارج انديريكت ديال لا سيكسيون برودكسيون. كنزيدوهم على لا ماتيير كونسومي باش نديتيرمينيو لو كو دو برودكسيون اللي هو زد واحد زد جوج زد 3. دونك دابا نديرو سي بي كما قلنا ديال هاد البرودوي فيني. دونك كان عندنا ستوك انيسيال، لي زونطري هي لا برودكسيون، هي زد واحد زد جوج هي لا برودكسيون اللي دارت. من بعد كنجيو للفونت. الفونت هو السورتي هو الفونت، يعني داكشي اللي بعنا. الفونت هو هادشي اللي بعنا. ومن بعد شحال لقينا في ستوك انيسيال.
مورا هادشي لو كود غوفيان. لو كود غوفيان ديال من غنحسبو؟ لو كود غوفيان ديال هذاك الشيء اللي بعنا، اللي هو ها هو إكغيك واحد و إكغيك جوج و إكغيك واحد، حيت هو السورتي من هنايا. دونك هو اللي غادي نديرو له لو كود غوفيان، يعني بشحال تقام هذاك. دونك شنو كنزيدو عليه؟ كنزيدو عليه لي شارج انديريكت اللي هي لي شارج ديال لا سيكسيون دو ديستريبيسيون، اللي هي قلنا لا بروفيزيونمون ا، لا برودكسيون بي، و لا ديستريبيسيون سي، اللي هي السي. سي واحد، سي جوج، سي ثلاثة، حيت سي ثلاثة هو التوتال ديال لي شارج انديريكت ديال لا سيكسيون دو ديستريبيسيون. دونك هذا هو لو كو دو غوفيان ديال هاد البرودوي هذا. دونك هادو هما لي زيتاب اللي كيداروا باش كنحسبوا لي كو ديالنا كاملين، اللي هما قلنا 3 كو: لو كو داشا، لو كو دو برودكسيون، اي لو كو دو غوفيان. دونك حتى لهنا سالينا لابليكاسيون ديالنا. دونك في لا بروشين سيونس ان شاء الله غادي نديتيرمينيو الريزولتا. دونك ابارتير من داك لي كو، حنا دابا درنا لا بروميير بارتي في لو كور اللي هي ديتيرميناسيون ديال لو كو، درنا لابليكاسيون ديالها. في لا سيونس بروتين ان شاء الله غادي نديرو لا ديتيرميناسيون ديال لي ريزولتا. دونك شكرا على التتبع ديالكم والوفاء ديالكم، والسلام عليكم.